السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ كما وعدناكم اي شيء جديد نوضحه لكم. نبدا حلقتنا بالصلاة على محمد وال محمد. نريد من عندكم الاشتراك واللايك والتفاعل بالمنشورات ننشرها لكم، معلومات واي شيء عندكم جديد احنا نوضحه لكم ان شاء الله. كما وعدناكم، قلنا لكم اي شيء جديد نوضحه لكم. طبعا هاي عندنا اليوم، عندنا جديد وعندنا موجود وعندنا مفاجاة جديده، هو خليناها بالمحميه. طبعا هذا عندنا، قلنا لكم الاقفاص راح ندرسهم ان شاء الله. هاي هنا خلينا السمان، هذا السمان الملكي خليناه هنا، هذا موجود. وهذا هنا طبعا بالقفص الثاني خلينا الغندورات، وهذن ان شاء الله راح نخلي بيهن اما حمام ملكي اما كوكتيلات نخلي بيهن. طبعا هنا راح نخلي هنا، هذا جبت لكم هذن الحمام الملكي، جبته هذا خليته هنا، راح اخليه هنا. طبعا جو هاي طلع لنا هذول الحجاج طلعوا هنا، اللهم صل على محمد محمد. فقلنا لكم راح نخلي هنا الحمام الملكي. الحمام الملكي استوني جبته اني، ما عاد اخليه بالمحميه ولا اخليه بالمحميه، تدرون انتم ما اعرف اي شيء جديد هذا ولا خليته اي شيء جديد. انا ما اخليه بالمحميه قبل لا اعزله وبعدين اشوف شنو المكونات مالته، يعني نظيف مو نظيف، مريض مو مريض. لازم هذا كل مربي لازم ياخذ احتياط عندنا، واحنا ان شاء الله راح اخليه هنا. لان عندنا بس سمان ملكي، سمان ملكي زين عندنا، وهذا الحمام ملكي راح اخليه ملكي على ملكي والله كريم. هسه راح لكم اجيب لكم اياهن. طبعا ثلج عندي انا هنا موجود، وهذا عندكم هنا هذني فناجس، طبعا ما بينات اظن عرفنا على كيفي. هاي الفناجس عندنا هنا، الحمد لله والشكر. طبعا بدينا بهاي الديكور سويناه لكم، قلنا من ذاك اليوم هذا الديكور هنا خليناه، وجبنا هذا القفص هم خليناه هنا موجود، وهاي المشربية هم جبناها. فهسه الحمد لله والشكر المشربية. اخواني شلونكم؟ شلون صحتكم؟ طبعا الفيديو صار قسمين. قلنا لكم راح نصور لكم الملكيات، وهذا الملكيات خليناها هنا. طبعا كملنا الفيديو، طبعا احنا الفيديو صار هذاك بالنهار وهذا الفيديو صار طبعا بالليل، ما لحقنا. وهذا الفيديو موجود عندكم. طبعا هذا الحمام الملكي عزلناه، طبعا زوج جبنا واحد، انا مربين سابقا فقطعت ورجعت هسه خليتن هن والسمان الملكي. قلنا لكم احنا ملكي على ملكي والله كريم. وهذا هنا طبعا الغندورات، وهذا ان شاء الله نشوف شنو نخلي شنو ازواج. وهاي باقي المحمية. طبعا تعرفون طبعا فيديو الليل يختلف عن فيديو النهار. هاي باقي المحمية، وهذول الحلوين هنا. طبعا هذا المكان مالتهم، هذا ال half orange، هذا طبعا هنا مستقرين وحدهم. وهناك عندي طبعا صار عندي اللي جامبو، طبعا هذا هنا موجود، هسه اقوم موجودات هنا فوق بهاي الحلة. وهاي عندي نشينكوة، لا تشوفونها قدامكم، اي هاي شينكوة البيضة، مو هاي الخضرة، لا هاي البيضة، هي هم مرعبلة وصايرة مو حلوة. طبعا ما لكم شغلة باللايلون، اللايلون اي هاي طلعت، اي هاي جامبو طبعا ابيض. وهاي الشنكوة البيضة ان شاء الله راح اسويها، لو اسويها ثيلة هم تمنع الحرارة، لو اخلي فد سفنج او هذا الفلين، ما ادري شعره، لو اخليها فد ديكور حلو. صار مرعبلة كلش طبعا، حتى من هنا نازلة هي، طبعا من هنا ما ادري بالزوم طابوق عليها اكثر، ما ادري. قلنا لكم هاي حالتهم بالليل، طبعا هم طبعا وقحين ذبينا لهم هذا. طبعا انا قلت لكم ذبينا لهم سباح، طبعا دائما انا اذب لهم سباح، هذا يطلع بالحديقة سألها وما ادري شنو، فهو يبس ويشيلونه طبعا.